انا اللي عاجبني دابا في المنتخب ما بقاش يلقى صعوبة في التسجيل. حاليا جوج ماتشات قدرنا نسجلوا فيهم. surtout الماتش الثاني. surtout الماتش الثاني. ندوزو للمقابله الثانيه، المنتخب المغربي 2-1 ضد باراغواي. باراغواي. مقابله اللي داز صعيبة في الشوط الاول، كانوا الدراري عندنا باقي ما شدوش بلايصهم، فاجئوني ملي دخلوا الشوط الثاني زربوا على الاوروغواي. باراغواي. باراغواي، اوروغواي، باراغواي. باراغواي خليناه قبيل. donc كي جاك اللقاء ديال المغرب باراغواي؟ المغرب باراغواي، بدينا حنا بالتشكيله اللي كملنا بها الماتش ديال الاكوادور، بدا بها من الاول. كانوا باراغواي 4-4-2 كلاسيك، كيحاولوا يسدوا، كانوا تيحاولوا يهرسوا. هما كانوا تيحاولوا يفرشقوا. شو هذا اللعب ديال امريكا اللاتينية ديما هو تيشيط لك اوليدي تما. ديما. surtout دابا بنادم عارف قريب المونديال، اللي حيدتي عليك في هذوك راه حيدتي. شي رباط صليبي ولا راه بحال ما كان كيفكروا اصاحبي. هذا اللهم نقرضوا دابا ولا نمشي للمونديال نتلاقى معاه يدير ليا حاله. بحال ما كان كيفكروا، عندهم دفاع بدني وحنا ليش خاصنا ندوزوا بحال هاد الماتشات. لا، حيت مزيان، هادشي مزيان. عارفين الا بغينا نوصلوا بعيد في Coupe du Monde، عارفين باللي غادي نطيحوا مع بحال هادو ونطيحوا في بحال هاد les cas.